فيلم أسد بتاع محمد رمضان اللي عليه كلام كتير بقاله سنتين 3. النهارده هنتكلم على كل حاجة بتخص الفيلم ده، القصة بتاعته، الممثلين، هينزل إمتى، والفيلم الأول من إخراج محمد دياب وتأليف إخواته خالد دياب وشيرين دياب، وهو برضه مشارك في تأليف الفيلم ده. وعلى فكرة أغلب أعمال خالد دياب وشيرين دياب 90% منها كانوا مع بعض. فيلم بقى الجزيرة 1، الجزيرة 2، أشغال شقة الجزء الأول والجزء التاني، فيلم طلق صناعي، عملوا حاجات كتيرة أوي مع بعض. وبرضه محمد دياب شغله مع أخوه خالد دياب في حاجات كتيرة، ممكن 60-70% من أعماله الاتنين كانوا مشتركين مع بعض. ودي حاجة عادية على فكرة، عشان محدش يهزر على الموضوع وبتاع، طالما اخوات وشغالين مع بعض وبيعملوا شغل كويس فعادي مفيش مشكلة. والفيلم من بطولة محمد رمضان وماجد الكدواني والممثل الفلسطيني اللي هو اسمه كامل باشا، اللي طلع في المسلسل بتاع أمير عيد اللي هو دواعي سفر، والممثل ده جامد على فكرة. ومعاهم علي قاسم والممثلة إسلام مبارك اللي هي طلعت في أشغال شقة، كانت طالعة خدامة. ولحد دلوقتي ده الطاقم اللي تم الإعلان عنه، بس زي ما بقول لكم أغلب طاقم العمل ممكن فيه ممثلين كتير قوي سودانيين، فمش هيبقى فيه معلومات كافية عن الممثلين دول دلوقتي. وانا بالنسبة لي لحد دلوقتي ان هو ماجد الكدواني والممثل اللي هو كامل باشا الاتنين في الفيلم ده بيديني احساس ان الفيلم ده هيبقى فيه تمثيل كويس. ونوع الفيلم هو دراما تاريخية في عصر المماليك والعباسيين سنة 1200. وبرضه هيبقى الفيلم فيه اكشن ورومانسيه، وانا خايف من الرومانسيه بتاعت محمد رمضان، ان محمد رمضان عنده نوع من الرومانسيه انا مسميها الرومانسيه الحمضانيه. لو في بين الأحبة خشة ما كانوش عملوا اللي بيعملوه بعد العشاء. علي لو كان في بين الحبايب أدب ما كانوش عملوا حاجات قلة أدب. علي ان هو ممكن يفقعك جمله ما تتقالش في حاره شعبيه مثلا في 2025، والفيلم بيتكلم احداثه من 1000 سنه مثلا. دي اول نقطه خوفتني. والفيلم بيستعرض قصه محمد بن علي الفارسي، ده كان قائد ثوره العبيد ضد الجيش العباسي. وهتلاقي الفيلم بقى بيناقش قضايا التميز والظلم والعنصريه وكل الكلام ده. وزائد زي ما قلت لكم ان هو هيبقى فيه تاتش رومانسيا، هيطلع مثلا محمد رمضان عبد اسود هيحب واحدة لونها أبيض، وهتدور القصة دي. أنا من قبل الفيلم ومن قبل ما أعرف أي حاجة أنا شامم ريحة القصة دي. تاني حاجة مخوفاني غير الرومانسية اللي إحنا قلنا عليها هي القصص التاريخية. وعايز أقول لكم يا جماعة إن إحنا ما بنعرفش أو خلاص ما بقناش نعرف نعمل قصص تاريخية ولا سير ذاتية ولا نتكلم عن حاجة في حقبة قديمة. وكل الحاجات دي والله إحنا اتضربت مننا. يعني إحنا في مصر عملوا مسلسل الإمام الشافعي اللي كان بطولة خالد النبوي، كانوا حاطين أشعار تخص الإمام الشافعي لناس أصلا أو أشعار من 2016 و2017 وشعراء ناس جديدة. فأنت ما بالك دي الأعمال الدينية، ما بالك بقى لو قصة إيه في زمن الناس أصلا ما تعرفش عنها حاجة، فالهبد هيبقى مسموح. بس أنا حاطط الثقة بتاعتي بصراحة في المؤلفين اللي هو خالد دياب وشيرين دياب، ان هم ما عملوش حاجات مخيشه قوي قبل كده. لكن انا بكلمكم على الجنرال في مصر، الحته اللي هي ان احنا نتكلم فيها على حاجه من زمن قديم، دي خلاص راحت من عندنا. ممكن بقى بسبب طريقه الكتابه ان كل واحد بيكروت، ما فيش حد بيقعد يبحث عن كل كلمه وكل جمله هل دي تناسب العصر ده ولا لا. زائد ان احنا ما عندناش برضو ممثلين بقت بتعرف تمثل باللغه العربيه، فكل الكلام ده بيأثر على الأعمال اللي بتحصل. عكس مثلا المسلسلات اللي كانت عندنا في مصر مثلا من 2009 و2010، اتعملت حاجات دينية وحاجات تاريخية كانت كلها زي الفل وما كانش عليها مشاكل كتيرة. ابتدت تحصل بقى المشاكل دي مؤخرا. لكن زي ما بقول لكم عشان ما نظلمش الفيلم، لحد دلوقتي الكلام اللي طالع على الفيلم هو كلام كويس او ما فيش عليه لغط كتير. لسه برضو الفيلم ما نزلش، والفيلم بالمناسبة متأجل بقاله كتير. يعني هو محمد رمضان لما طلع مع منى الشاذلي قال ان هو شغال على الفيلم بقاله 3 سنين، والفيلم كان قال ان هو هينزل في العيد الكبير ده اللي هو خلاص عدى بقاله اسبوعين 3. بعد كده طلع كلام ان هو الفيلم هيتأجل لشهر 9، بعد كده في كلام طلع تاني قال له هيتأجل لشهر 12. فيلم استوديوهات اسمه مارفل. اسد. أسد؟ تأليفه واخراجه وان شاء الله يتعرض العيد الكبير اللي جاي 2025. بقالنا يعني اتحضر يمكن في 3 سنين وصور. انا ده بسببه ما بعملش دراما، يعني لانه فيلم كان محتاج تفرغ كبير واوشكنا على الانتهاء منه. وما اعتقدش ان الفيلم هينزل في شهر 12. لو نزل في شهر 12 هيبقى ما بينه وما بين رمضان شهرين، فالفيلم كده هينزل 8 اسابيع مش هيعمل حاجه. فانا مش عارف، ممكن بقى الفيلم يتأجل سنه كمان يبقى في العيد الصغير السنه الجايه. وعلى فكره بقى دلوقتي الفنانين بيخافوا ينزلوا مع بعض، يعني هتلاقي في العيد الكبير
فيلم كريم عبد العزيز نزل الأول، بعد كده هتلاقي فيلم تامر حسني نزل بعدها بأسبوع أو العكس، بعديهم هينزل فيلم تاني مثلًا، نزل فيلم تاني خالص، فتحس إن بقى في فنانين أو منتجين بيسيبوا لبعض مساحات إن إحنا مش هننزل زي زمان 5 نجوم ليلة الوقفة أو ليلة العيد مع بعض كلنا، ونشوف بقى الإيرادات هتعمل إيه، لأ بقى كل واحد مثلًا زي العيد الصغير ما فيش حد نزل، العيد الكبير ده كل أسبوع بتلاقي أو كل أسبوعين بتلاقي فيلم جديد نازل، وأنا دايمًا باحس إن محمد رمضان بيخاف ينزّل أفلامه مع كريم عبد العزيز إن هي تبقى المنافسة واضحة بقى، إن هو مش هينفع يطلع يقول بقى أنا number one ومش عارف إيه، إن في الأغلب الأفلام الإيرادات بتبقى لصالح كريم عبد العزيز، ممكن المسلسلات محمد رمضان بيكتسح أي حد، لكن في السينما الوضع مختلف، وخمّنوا محمد رمضان أعلى مركز وصل له في الأفلام اللي جايبة أعلى إيرادات كان في المركز الكام؟ يعني وقّف الفيديو واكتب في التعليقات أنت متخيل كرقم كام؟ وهو كان فيلم هارلي، وفيلم هارلي ده جاب تقريبًا 36 مليون جنيه، وترتيبه في الأفلام اللي جايبة أعلى إيرادات المركز ال43، يعني هو كده بقى محمد رمضان مش number one هو number 43، زائد إن الفيلم اللي نازل جديد ده هو فيلم مش جمهور أو مش مختص للفئة اللي هي بتروح السينما اللي هم من 12 سنة زي ما قُلنا ل25 سنة، الفئة دي ممكن ما تحبش الفيلم أو ما تدخلش الفيلم، فأنا أتوقع إن الفيلم مش هيجيب إيرادات كتير، ممكن آخره ده أنا فاهم أنا مجامل الفيلم، ممكن يجيب 60 مليون أو حاجة في الrange ده مثلًا 50، 60 مليون، يعني هتلاقي مثلًا ال60 مليون دول يساووا ال35 مليون والّا 36 مليون بتاع فيلم هارلي اللي نزل من 3 سنين أو من سنتين، ولكن كل شيء وارد، ممكن الفيلم ما يعدّيش ال10 مليون جنيه أصلًا زي فيلم الكنز الجزء التاني، وممكن يكسّر الدنيا ويعدّي ال100 مليون جنيه، فما حدش عارف، لكن أنا توقعي أنا حاسس إن هو إيه، هيبقى في range ال50، 60 حاجة كده. والتجربة الوحيدة اللي كانت شبه فيلم أسد ده كان فيلم الكنز، وده برضه كان بتاع محمد رمضان لمّا نزل سنة 2017 وجاب 19 مليون جنيه، نزل بعديها بسنتين الجزء التاني بتاعه والناس خلاص فهمت المحتوى اللي بيقدّمه الفيلم أو قصة الفيلم إن هو جايب 4 قصص في عصور مختلفة، فالجزء التاني فشل ذريع وجاب 6 مليون جنيه، فالتجربة دي بقى هتبقى محيرة وفي نفس الوقت risk على محمد رمضان، وأنا مش عارف ليه حاسس إن فيلم أسد بتاع محمد رمضان هينزل على منصة، هو لسه ما فيش كلام أكيد بس أنا حاسس إن ممكن ينزل على منصة زي شاهد أو واتش إت، أو ممكن ينزل في السينمات شهرين، زي مثلًا لو قالوا الكلام آخر كلام إن هو هينزل في شهر 12 أكيد مش هيكمّل لحد رمضان، هيتشال من السينمات في شهر 2 هينزل على منصة على طول، ده إحساسي. وبس دي كل المعلومات اللي موجودة دلوقتي عن فيلم أسد، ولكن الأهم من كل ده هو رأيك أنت، هل أنت شايف إن محمد رمضان هيرجع رجعة جامدة جدًا بفيلم أسد ده ويكسّر بيه الدنيا، والّا الفيلم هيخيش زي الكنز الجزء التاني ومش هيجيب أي إيرادات؟ يا ريت تقول لنا رأيك في التعليقات. وبس كده يكون الفيديو خلص، لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك في القناة.